هاي صوت المي دائما كتير بتزعجني. كانوا يستقصدوا يحطوا لنا اياه. ما كان شيء أصعب من إنه أنت تشوفي ابن بلدك هو اللي بيعذبك. فكان في مسمار، يعني شلت المسمار وخبيته معي، صرت أنحت على الحيطان يعني أسلي حالي فيه وأكتب الحرية. بالفعل كتبتها بقلب المنفردة. أنا رزان محمد من مدينة حلب. اعتقلت في 2013. كانت تهمتي التحريض على الحراك الثوري والتخابر مع الإرهاب، وتم الإفراج عني ب 2014 الشهر الرابع. كان في مدينة حلب التظاهرات جدا يعني صعبة أكثر من باقي المدن، كتير أصعب شيء كانت في مدينة حلب لأنه كان في عليها تشديد كتير يعني. فبالفعل يعني صرنا نشكل إنه على السكايب، نتواصل مع بعض على السكايب، وإنه في تظاهرة في فلان بصلاح الدين، اليوم تظاهرة بحي الراشدين، اليوم يعني عدة تظاهرات. موضوعي أنا كان شوي سري، لأقلك ليش؟ لأنه أنا لما بدي أكون أتواصل مع على السكايب بدي أكون أول شيء لي اسم يعني ثوري ما حدا بيعرفه من الناس. يعني أنا ما كنت أشارك كتير قد ما أشارك بالأمور اللي الكتابية والهيك الأمور هدول. الموت ولا المذلة ارتفعت في حي صلاح الدين بال 2013. أنا قبل اعتقالي طلعت على اسطنبول أشوف والدي ووالدتي. فلما رجعت رجعت على سوريا. طبعا أنا ساكنة كنت في حي الراشدين يعني بمناطق النظام. بعض أصدقائي قالوا لي إنه فلانة انمسكت، فهاي بكون إنه مثلا تحت التعذيب أكيد إنه بدها يعني تحكي عن الكل. قبل ما أفوت من منطقة النظام يعني اتصلت في جوزي وقلت له يعني هيك يعني إنه أنا موضوع إنه دخلتي على مناطق النظام شوي صعب، رح تكون صعبة يعني. فقال لي لا خلاص أنت تدخلي على مناطق النظام وإن شاء الله بإذن الله يعني ما بصير عليك شيء. فبالفعل دخلت ورحت على بيتي. يعني بنفس اليوم أنا أجاني يعني خبر إنه في 7 بنات اعتقلوا بنفس اليوم على تنسيقية هاي الشبكة يعني. فأنا قلت لا خلاص يعني لازم أبقى أهرب. يعني مسكت بنتي وأخذتها يعني عند الحاجز. التقطت. وقفت سيارة كبيرة ونزلوا منا مدنيين بس مسلحين، قالوا لي اطلعي بقلب السيارة. طبعا قلت له بس يعني إنه بنتي بيني وبين بيت أختي كان ما هو بعيد، فقلت له بس أوصل بنتي يعني حتى تطلع عند أختي. وبالفعل يعني بعتها لعند أختي. كان إحساس كتير صعب يعني، حتى بنتي ما كنت قدراني أقول لها إنه أنا إنه أنا اعتقلت، أو قولي لأهلك أو قولي لحدا. وحطيت الكلبشات بإيدي حتى ما أعرف إنه وين رح ننقاد. حتى وصلت لمبنى يعني بعيد شوي عن منطقة الحمدانية. هذا المبنى هو يعني أنا بعد ما عرفت إنه بعد ما عرفت شوي من شباب هنيك إنه قالوا لي هذا مبنى للحرس الثوري. الحرس الثوري ما كان فيه معتقلين نساء،
كان فيه بس يعتقلوا فيه شباب. فكان حتى هو يعني المحقق لما كان عم يعني قال لي أنت أول وحدة تعتقل من النساء. يعني أول ما وصلت طبعا أنا يعني ماني شايفة بعيوني وين أنا رايحة وهيك، وكان الشباب 2 ماسكيني من إيدي من هيك. أثناء التحقيق بدهم معلومات إنه هدول الخلق تابعين لأي الأجندة الخارجية لمين عم تمول. طب أنا ما بعرف هدول الأمور أنت اللي عم تحكي فيها. نحن طلعنا في حراك سلمي وقدمنا في هذا الحراك السلمي يعني روحنا ودمنا على كفنا. يعني كان يقول لي إنه أنت عم تمولي بتجيبي تمويل من برا حتى تعطيهم للخلايا النائمة وهيك. فأنا قلت له يعني أنت لا تحط لي تهم أنا ماني عملتها. نحن ما تعاملنا لا إرهاب لا شلنا سلاح ولا شيء. اللي تعاملت معهم هن صاحبين قلم، صاحبين طلاب جامعة حلب. لما رحت على فرع الأمن السياسي دخلت كانت أعصابي كلها منهارة. يعني إنه لأهلي ولادي كلهم ما بعرف عنهم شيء ب3 أيام. يعني أنا ما كان يهمني مثلا الضرب والقتل وهيك، أكثر ما يهمني أبوي وأمي والأولاد. يعني شحطني من قلب المهجع وحطني بالمنفردات. المنفردات عبارة عن 6 منفردات كانت بالكاريدور. المنفردات كلها كان فيها شباب. كنت أنا أول كمان وحدة بتدخل على المنفردة بالأمن السياسي. أول ما دخلت على المنفردة الليلة كانت باردة كتير. طلبت بطانية إنه أتغطى فيها. واحد من أهل بلدي من حلب يعني دخل قال إرهابية وكمان بدك تطلبي بطانية وهيك. يعني قلت له أنا مثلا بردانة يعني بدي شي يعني. فما رضي يعني. ضليت أسبوع كامل أتعذب على شي بالكهرباء وشي بالسجاير وشي بالصرب وهيك. آخر تعذيب قال لي بده يحطني على الدولاب. هون الدولاب يعني آخر مستوى يعني عندهم إياه بعد بساط الريح، وهذا بيجي موضوع الدولاب. فأنا قلت له تالله ما الدعوات تهزم بالأذى أبدا، وفي التاريخ بر يميني. ضع القيد في يدي ألهب أضلعي، ضع عنقي على السكين. لن تستطيع حصار فكري ساعة أو رد إيماني وصد يقيني. بهذا المكان نفسه كان في جثة محطوطة في قلب المنفردة. يعني أنا فكرت بالأول إنه شخص تاني معي في نفس الغرفة. فلما كنت عم بفيقه ما كان عم يرد، ما في روح، ما في نفس. فعرفت إنه أنا عايشة بمكان شبه قبر بس مع جثة ميتة. يعني كانوا يتقصدوا مثلا المنفردات إنه أول ما يدخلوا فيهم أي شخص يكون فيه جثث ميتة. كانت المنفردة اللي جنبي كانت فيها شاب اسمه يامن، شاب صغير يعني صغير، وكان يطلع بالمظاهرات في جامعة حلب. هذا الشاب
اعتقلوه بعد 15 يوم تعذيب. كان يعني كل يوم بيتعذب ليل ونهار. يوم اللي قال لي رزان قولي لأهلي إنه أنا أعدمت ميتانيا، لأنه كان تاني يوم إعدامه ميتانيا. فيومتها أضربنا عن الأكل تقريبا 15 يوم. لا أنا كان في دائما عندي أمل إنه رب العالمين بده ما يسكر علينا هذا الباب يعني، وإنه ما دام نحن طلعنا مثل ما قلنا هي لله يعني وهيك، فرب العالمين أكيد ما رح ينسانا. اللي كان يخوفني أكتر شيء وأنا معتقلة هو ردة فعل الجو برا. يعني أنا دائما بعرف حالي إنه أنا بدي يوم من الأيام أطلع لبرا، بس أنا شلون بدي أواجه مجتمعي. كنت أخاف أطلع أشوف أبوي أو أمي صاير عليهم شيء أو حدا، يعني أولادي أنا كنت مأمنة إنه في أبوهم ولا أهلهم، بس أمي وأبوي كنت أنا غالية كتير عليهم. مو كنت وما زلت يعني الحمد لله، بس يعني صعب كتير إنك تحسي إنه أبوكي فائد إلك ولا أمك. نحن 10 بنات وشباب يعني طالعونا على المحكمة بعد ما عملوا لنا الإجراءات بفرع الجنائي. أثناء عرضي على القاضي بيحكي كان معي القاضي بشكل قوي جدا إنه أنتي كنتي عم بتجيبي مصاري بتوزعيها للإرهابيين المتواجدين بحلب مناطق النظام، وأنتي كنتي عم تتخابري معهم وأنتي تابعة لأجندة. وأنتي قلت له نحن ما لنا تابعين لأجندة، ونحن ناس قمنا بالحراك الثوري السوري وقمنا بمظاهرات سلمية. ما طلبت أنا لحد الآن أنا بعترف في مثلا بتهمتي اللي هي هيك، أما باقي التهم منهي لي هي، فأجبرني على أني أسكت. حكمت 9 سنين. قالوا لي بعد 3 أيام من المحكمة إنه بكرة بدك تجهزي حالك حتى نطالعك على الشام. أنا هون فكرت إنه خلص بدي أطلع على السجن عذراء. ضبطت وضعي ولبست حواجي ودقيت تليفون. يومتها نحن طالعين، فواحد السجان يعني أعطاني تليفون وقال لي احكي مع أهلك قولي له إنه أنت طالعة على الشام. بالفعل أنا حكيت مع أخوي قلت له نحن طالعين على يعني نحن طالعين على الشام. هون يومتها أول مرة بحكي فيها مع أخوي. يومتها أخوي لحد الآن بتقول لي مرته إنه ما صدق إنه أنت اللي عم تحكي معه. وبعدين صارت أمور التسوية والتقايض، فطلعت وصلوني للبنان. كانت الطلعة من حلب يعني كأني واحد روحه طالعة، إنه أنا خلص طالعة من بلدي، ما بقى يعني البلد اللي أنا تمنيت الحرية إلها انتفيت منها. وصلت لمدينة حمص، لما لقيت الدمار بحمص قلت
بكيت على حمص. يعني قلت نحن طلعنا حتى إنه نبني لحمص، يعني نوقف مع حمص حتى تاخد هي حريتها، مو تاخد دمارها. وصلت للشام. هون ايه قلت بيوم من الايام نحن قلنا وداعا بغداد، هلا بنقول وداعا دمشق. لما وصلت لبيروت كان هون يعني خلص انه انا عرفت حالي انه انا وداعا سوريا، وداعا الى لقاء، لا لقاء. تواصلت مع اخوي، قال لي اخوي انا حجزت لك طياره حتى تجي على تركيا. دقيت تليفون لجوزي، قلت له انه انا طلعت. شلون بتطلعي وما بتيجي تشوفيني وهيك؟ قلت له يعني طلعت يعني غصب عني، يعني شو مواضيع يعني صارت غصب عني، انا ما طلعت بإرادتي مثلا على الشام او بيروت او هيك. انا الشيء صار انه شيء رغما عني، مثل ما انه رغما عني انه دخلت السجن يعني. فقال لي خلاص ما دام رحتي توكلي على الله، رحتي على عند اخوك عند اهلك، انا ما عاد لك علاقه فيني، ولا ما بقى لنا علاقه في بعض يعني. بالأخير قال لي أخوي إنه هو ما كان خلص، يعني إنه أخذ موقف إنه أنت اعتقلتي. كنت متوقعة إنه يصير بالمجتمع، يعني بالمجتمع العام، إنه أنت سبب اعتقالك دمرتي حياتك، دمرتي بيتك، دمرتي. أنا بالنسبة لي ما دمرت شيء، بالعكس أنا هداك الوقت صار عندي شيء إنه عم ببني شيء جديد يعني. فهي حياتي أنا بنيتها باعتقالي. موقف جوزي كتير وجعني، يعني أنا كنت متوقعة إنه يكون يوقف معي بهيك لحظات، إنه أطلع من السجن ألاقيه هو مستنيني هو وولادي. بعدين مشيت في حياتي إنه من لم يكن في سقوطي لا أريده في ازدهاري، وبالفعل وكملت دربي. لما كنت قاعدة سنة بلا أولادي فتحت معرض أنا وأختي، واشتغلت شغل يعني بالصوف. يعني هذا قال لهم أنا هذا شغل من قهر، يعني إنه كنت أغرزهم من قهر يعني حتى أنسى أولادي. جوزي صار بده انه يبعث الأولاد لعندي، انه هدول أولادك وبدك اياهم، خلص انا مقتنع انه انت خديهم وربيهم. بالفعل بعتهم، وانا الحمد لله استقبلتهم بمرسين. لحظة لقائي مع أولادي كانت كتير يعني صعبة شوي، ولما كان في هيك دوار صغير في مرسين يعني، والساعة 12 بالليل كانوا وصلانين ولادي. هذا الدوار لحد الآن بنعدي قدامه، بتذكر شلون أنا شفت ولادي بعد سنة. بلشت بمرسين من شغلة الصفر يعني تقريبا. اشتغلت بمشغل خياطة،
يعني عبارة عن مكتب صغير بمرسين، وبعدين الحمد لله كبرت الأمور يعني. ساعدني طبعا في ساعدني فيها أخوي ووالدي. الحمد لله رب العالمين. لحتى هلأ فتحت مشغل خياطة ومركز تعليمي ورياض أطفال الحمد لله. أنا شغلي بدأته مع مجموعة من هدول البنات المعتقلات، قلت لهم إيش ما بدكم، حتى أنا ما بدي يعني هذا الشغل، ما بدي هذا الشغل يعني يكون له مردود، يكون إلي أنا مردود منه. أنتوا اشتغلوا وقولوا نحن هون، نحن موجودات، يعني حتى إنه المجتمع ما يطلع إنه نحن معتقلات معناتها نحن يعني بدنا دعم بس، يعني بدهم يشتغلوا علينا بالدعم النفسي والدعم اللوجستي. أما نحن لما بدنا نكون نقدم شيء بهذا المجتمع، نحن هون عم نقدم حالنا إنه نحن موجودات بهذا المجتمع وقادرات إننا نبني حالنا. نحن بنات سوريا لما قمنا ضد الظلم. عرفت حالي انه انا بحب بلدي لما انا تحملت هذا الشيء كلياته، وكنت ادخل وانا مبسوطه واقول الحمد لله رب العالمين انه انا عرفت حالي وين انا، انه انا بحب بلدي صح. يعني بلدي ما كانت بس اولادي وجوزي، بلدي كانت هي كل طفل كل بسوريا، كل شاب بسوريا، كل ام كبيره، كل رجال كبير. ولما طلعت قلت بدي حريه، وبدي انا ما قلتها كرمال بس اولادي ولا عائلتي، لا أنا قلتها كرمال بلدي وكملت في هذا المشروع اللي أنا كنت حياته فيه من بداية إنه الموت ولا المذلة. نحن بدنا بلدنا ترجع مثل ما نحن بدنا اياها بكل الاطياف، بنفس الوقت بلون ايش؟ بلون انه نحن اصحاب مبدأ، اصحاب حرية وكرامة. حلمي انه بيوم من الايام اولادي يرجعوا على بلدي، ما بدي اولادي يضلوا مغربين. وإذا ضلت سوريا تحت النظام السوري أو النظام أي نظام استبدادي، أنا مستحيل أتخلى عن أولادي. بدي أولادي ما يعيشوا تحت الخوف، بدي إياهم دائما يعني كنفسية قوية، كشخصيتهم، كروحهم دائما هي قوية. يعني أنا بريدهم إنه دائما يعيشوا الحرية اللي أنا وغيري كتير طالبوا فيها، واللي كانوا مثلا رفقاتهم نفس المقعد واستشهدوا، اللي قدموا حالهم ما استشهدوا برضاتهم، هدول الأطفال بالأول بالأخير. هدول أنا بريد إنه أولادي يوم من الأيام إنه يقولوا نحن صح راحت شهداء من بلدنا، بس نحن رجعنا لبلدنا ونحن بحرية.